واش حتى انت عندك المشكل ديال السهير؟ غنعطيك الحل ديال السهير سهل. الحل اللي غنعطيك انا مجربو. انا ما كانش كيديني النعاس حتى ل4 د الليل، يعني بقوة ما كيدينيش النعاس تنقول يا ربي ديني النعاس. المشكل ديال النعاس يتحل بواحد النسبة ديال 90%. السبب اللي ما تيخليكش تنعس هو كتفكر بزاف، عندك بزاف ديال الافكار في دماغك مبرزطينك وهما اللي ما تيخليوكش تنعس. دوك الافكار اللي تيبرزطوك الا مشيتي حتى اعتبرتيهم عاديين غادي يديك النعاس. يا اما مبرزط مع البشر، ولا مبرزط مع الفلوس، ولا كتخاف من شي حاجة. يا اما تتخاف من المستقبل ولا كتخاف من الموت. بغيتي تحل المشكل ديال السهير خاص تعتبر كل شيء عادي. المشاكل اللي طراو لك مع الناس خاص تعتبرهم عاديين. المشكل ديال الفلوس خاصك تعتبره عادي. الموت خاصك تعتبرها عادية. المستقبل اللي كنتي كتخاف منه فوض امرك الله ودير تسليم لله وقول الله معايا، الله غادي يعاونني، باش النفس ديالك ترتاح. الا درتي تسليم لله راه النفس ديالك غادي ترتاح. الا النفس ديالك ارتاحت غتنعس. الحل ديال السهير هو النفس ديالك خاص ترتاح، وباش ترتاح النفس ديالك خاص العقل ديالك يرتاح، وباش العقل ديالك يرتاح الحاجة اللي كتبرزطك اعتبرها عادية ماشي شي حاجة.